نعم. السلام عليكم الشيخ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم. سيد الشيخ، أنا حبيت نسقسيك. عندي أختي. إيه. وعندي أختي الأخرى، في زوج كانوا في زوج متزوجين وعايشين معنا في الدار. إيه نعم. إيه، وفي دارنا، في دار بابا. نعم. وحنايا خيات كامل متزوجين عند رجالنا صافي. نعم. وحده فيهم توفات الله يرحمها في الكوفيد، كانت بالكرش. الله يرحمها ويوسع عليه، فهي شهيدة إن شاء الله. إن شاء الله يا ربي. وخلت 4 أطفال. واحدة من هذوك الزوج اللي ساكنين عند باباك. إيه. واحدة فيهم دوكا بابا هو اللي متكفل بهم. تركت 4 أطفال. ايه تركت 4 أطفال. إيه؟ وبابا متكفل بهم، بصح راجلها مازالوا في دارنا. ايه. كيما هي جات سكنت في دارنا.